انا راه زوين. واه رويال قرايه رويال. شوف هنايا ما بيهاش. شوف هنايا قال لك مونطري كو غران اف. اسمع قال لك مونطري علاش بنجرو نلعب بنجروها بحال هكا تضرب هنا صافي مزيان كاع طوب والله صافي. ولا نجرب الطبله اللي بيترانغ يبقى علاش يغادي نعيطوا على الشمس كاع حنايا ولا بيترانغ يبقى يغادي ويشد. تفرج شوف داك لو ماسك عقلتوا عليه فاش جرى داك القمره فاش كان سميتو في الماسك في الخضر الاولاني هي الاولاني. يلا شوف هنايا افاك هنا خلي هذاك شوف هنا. صديق لقيت باش كنت تشوف النبولات. شوفوا قال لك مونطري كو الله يحفظ تكون خليت هادشي مونطري كو لا ضروري لا، دابا اليوم. مونطري كو غران اف لا دغيا بينا نساليو صارت دغيا الله يسهل. مونطري كو غران اف est une fonction primitive ديال بوتيت اف. عرفت التليفون افيك سيربوست. صافي. مونطري كو غران اف est une fonction primitive ديال بوتيت اف. دونك اش خصنا نديرو خصنا نجدو غران اف يجي لا بريم وتعطينا بوتيت اف. ها لا كيسيون او عفاكم نرقموا غران اف دو اكس غندير لا بريم هي اش هي اكس او اكس ياك بلس موان لا اكس ال ان اكس اكس ال ان اكس موان اكس بغينا ندير لا بريم اش بغا هي اكس ال ان اكس بلس اكس ال ان اكس غندير بريم لهنا وبريم لهذا موان اكس بريم. اش بغا تعطينا هادي هي ال ان اكس حيت اكس بريم هي 1 بلس اكس فوا 1 سور اكس اللي هي ال ان بريم ديال اكس موان 1 بغا يمشي هذا مع هذا. انا السؤال الاول ما فهمتوش استاذ يا ان دو اكس بلس بلس 1 موان 1 السؤال الثاني بغا يمشي هذا مع هذا بلا حتى حنا غاديين بغا تعطينا هي ال ان دو اكس. اشنا هي هادي اف دو اكس. حنا اش قالنا قال لك مونطري كو غران اف فونكسيون بريميتيف ديال بوتيت اف. دونك الا حسبت غران اف بريم خصها تعطينا بوتيت اف دو اكس. الا وحلتو وما عرفتوش دوزو من هنا البوتيت اف سيرو شوفوا البوتيت اف شحال تتسوى حطوها هنا غير حسبوا لا ديريفي صحيح وجي لهم هكا غران اف بريم دو غران اف est primitive دو اف de petit f. هاي جاوبت على لا كيسيون الاولانيه. هاد لا كيسيون الاولانيه بتعاوني في لا كيسيون 2 قال لك ديدوير كو لانتيغرال من 1 حتى ل او ديال ال ان دو اكس ايكال 1. دونك اش هي لانتيغرال من 1 حتى ل او ال ان اكس دي اكس ايكال ما نحطش ايكال 1 لا خصني نحسب لانتيغرال وقلنا لانتيغرال ديالها تندير فونكسيون بريميتيف من 1 حتى ل او. هنا ال ان دو اكس ما تعرفوش نرجعوا باللونج ديال لا فونكسيون بريميتيف دونك تيعاونونا ديك لا كيسيون كون كوا هادي راه هي لا فونكسيون بريميتيف هي غران اف. دونك اشنو اللي غادي ندير اونتر كروشي غران اف اللي هي اش اكس ال ان اكس موان اكس فوالا ونعوض تو سامبلومون غتيجيو معكم مزيان ما تخليكمش تخدموا الخدمه كلها بوحدكم. واش بغيت ندير نعوض ب او هي او ال ان او موان او هنايا 1 ال ان دو 1 موان 1 او ال ان او هي شحال هي او كاين ولا لا حيت ال ان دو او هو واحد دونك او فوا 1 هي او موان او موان مع هاد موان حيت هذا هو زيرو ديك واحد اللي هي عطاوك بلس تقدروا من تما دوز ديريكتومون لواحد من هنا الا درت هادشي مقاد دوز ديريكتومون الان وهاني جاوبت صافي جاوبت على هادشي صحيح مزيان. بينزو لا كيسيون 3 صافي انت ال ال ان اكس دي اكس وحنا جاوبنا على هادي. لا كيسيون 3 قال لك كالكولي لانتيغرال اي اللي هو لانتيغرال من 1 حتى ل او 2 بلس 1 سور اكس وانتبه موان 3 ال ان دو اكس. هنا خصكم تعرفوا كيفاش بيتعاملوا مع هاد النوع ديال التمارين كيفاش غادي نعرف حتى اني بين فرق تما حيت لا كاين غادي نشوفوا اش هي لانتيغرال اللي حسبت قبل ال اكس. حسبت ال ان اكس هي ال ان اكس هنا ولاصقه معها 3 دونك خصني نفرق لانتيغرال هنا عند ال ان اكس. دونك لانتيغرال بنفرقوا 1 حتى ل او 2 بلس 1 سور اكس دي اكس ما ننساش موان نخرج 3 بندير هكا نخدم انا هكا دقه دقه ال ان اكس دي اكس و3 ما عنديش الحق نخرجها الا ما كانتش ضرب. الا كان بلس نفرق لانتيغرال الا كان ضربوا عندي عدد نقدر نخرج العدد الا كان الضرب. الثلاثه ما فهمتهاش اصلا ها هي فرقت انا من هنا فرقت الانتيغرال من هنا قال لنا فاش كيكون ناقص زائد ها هي شو ها هي الانتيغرال الزائد ولا موان تنفرق الانتيغرال زائد وناقص نشدو هاد الشيء اللي عطاونا ها هي تنشد الانتيغرال نحطها قدامها هي حطيت الانتيغرال شفتها هي هادي الانتيغرال هي هادي غير انا ديجا حسبت ال ان اكس دونك خصني نفرق عند ال ان واش فاهمين. ها هي وبنجيو ندير بحال هكا 1 حتى ل او اصلا هاد الانتيغرال نحسبها لراسي غندير فونكسيون بريميتيف ديال هادي اش هي 2 اكس بلس ال ان اكس من 1 حتى ل او موان 3 عندي الحق هنا حيت ضرب من 1 حتى ل او
ln x dx. هاد الانتيغرال هادي ديجا حسبنا شحال عطاتنا هي 1 دونك هادي ايكال 1 هادي هي 1 3 فوا فوالا دونك تعطينا هي 3 فوا 1 بنعمل هنا بغي نجي بعدا اول حاجه نعوض تعويض عادي في هاد لي دو كروشي موان 3 فوا 1 هادي هي 1 صافي هادي بنعوضها هي 2 او بلس ln 2 او هنا بغا تعطينا هي 2 فوا 1 بلس ln 2 1 هذا 0 وتبقى لنا هي اش 2 او بلس 1 حيت ln 2 او هي 1 موان 2 ln 2 0 مشات بحالها موان 3 اللي هي هادي دونك هي هي 2 او موان 4 وحنا جاوبنا دونك اي ايكال نضم حين طولك عرفتي هنايا جوج النقط زوينين واش هكا يتحطوا بحال بحال هكا